السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تعالوا مع بعض نفسر الحلم دوت. هي صاحبة الحلم بتقول ان هي شافت نفسها في السجن، شافت نفسها ان هي مسجونة. طبعا في ناس كتير ممكن تتخض من الحلم ده وتفتكر ان هو حاجة وحشة. لا، السجن في الحلم مش وحش، السجن في الحلم حلو، بس بيختلف من متزوجة او لو كانت بنت او لو راجل بيختلف طبعا. طيب احنا ايه الحلم بتاعنا بتاعت ايه؟ بنت عزباء. طيب ده بيدل على الزواج القريب، يعني انت حلمتي ان انت داخله السجن او محبوسه، ده بيدل على الزواج القريب ان شاء الله باذن الله. وفي كمان تفسير تاني للحلم دوت اللي هو السجن، يعني ان هي ممكن يكون عندها ضغوطات في الحياه، وحاجات مضايقاها في حياتها، فبرضو تحلم ان هي مسجونه. يعني ممكن برضو السجن لو انا عندي ضغوطات في حياتي او حاجات مضايقاني او حاجات خانقاني، احلم برضو ان انا مسجونه. بس ده برضو مش دليل ان هو حاجة وحشة، ان شاء الله هو حاجة حلوة. وهي برضو شافت ان هي لابسة ابيض، طبعا عشان هي في السجن. اللبس الابيض برضو بيدل على الزواج، بس ايه، بيدل على الزوج الصالح. يعني اللبس الابيض حلو في الحلم، بيدل على الزوج الصالح ان شاء الله. يعني الحلم كله ان شاء الله بيدل على الجواز باذن الله، او الزوج يتقدم لك بس زوج صالح باذن الله. وبرضو اللبس الابيض بيدل على بدايات جديدة في حياتك، ان في حاجة جديدة هتحصل في حياتك ان شاء الله، هتبتدي بداية جديدة، هتبتدي بداية جديدة في جواز، في شغل، في حاجات زي كده. يعني فهو برضو الأبيض حلو في الحلم أو في السجن. والباب في الحلم، يعني أنا هي حلمت برضو إن في باب هي خرجت منه، باب صغير خرجت منه، إن في دي إن شاء الله ربنا هيطلعك منه. أو أنت عندك مشكلة أو عندك حاجة برضو، الباب بيدل لو باب صغير وأنت خرجتي منه، إن أنت إن شاء الله هتخرجي من مشكلة أنت فيها أو حاجة أنت بتعاني منها أو أنت فيها، هتخرجي منها، وربنا يفتح لك ابواب الخير باذن الله عشان انت خرجتي منها ولقيتي مكان حلو صليتي فيه زي ما قلتي في الحلم. فهو كله ان شاء الله خير باذن الله. وبرده شافت ان هي بتصلي، يعني هي شافت ان هي بتصلي في السجن، سواء بقى انا شفت انا بصلي في سجن او غير سجن، فهو الصلاه في كل الحالات صلاح حال. ان الصلاه بيدل على صلاح الحال، وبيدل على التوفيق، ان ربنا يوفقك في حاجه في حياتك باذن الله. وبيدل برضو على الفرح، وبيدل على الصله بربنا سبحانه وتعالى. ان انت لو ما بتصليش تصلي وتبقى في صلة بينك وبين ربنا. انت لو بتصلي تدعي ان ربنا يثبتك ان شاء الله. فهو الحلم كله ما شاء الله جميل، ان هو انت بتصلي، ان هو انت لابسة ابيض. يعني كل الحلم حلو باذن الله. والسجن في الحلم مش وحش، السجن في الحلم بيدل على تفريج ايه برضو الهم لو اي حد تاني، بيدل على تفريج الهم، وان ربنا يجعل له مخرج قريبا من اللي هو فيه.